وبعد البحث والبحث، وبعد التفكر والتفكر والتأمل والتأمل، وبعد هذه الرحلة الطويلة التي امتدت على مدى 23 سنة من البحث العلمي والدراسة الأكاديمية والجامعية والدراسة التقليدية الشرعية على الركب في حلقات العلم وحلقات الذكر وحلقات التربية في المساجد، وعلى مدى رحلة في بطون الكتب من الدراسة والقراءة لأكثر من 500. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نظير له، سيدنا ومولانا محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله، سيد البشر وسيد الخلق وسيد الكونين وسيد لواء الحمد يوم القيامة. وأشهد أن سيدنا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب صلى الله عليه وآله ولي الله وأمير المؤمنين وأول خليفة للإسلام والمسلمين بعد رسول الله. كل من ادعى إمارة المؤمنين وخلافة رسول الله فيما عدا آل بيت رسول الله هو سارق ولص وابن زنا. في ليلة عيد الغدير، حيث رأيت سيدي ومولاي أمير المؤمنين علي بن أبي طالب صلى الله عليه وآله راكبا على سفينة أبهى ما تكون من الجمال، ويشع منها ومنه النور، وحوله أناس كأن وجوههم النور